السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على سلامتكم خاوتي خواتاتي، واش راكم مع رمضان؟ كتبوا لي في التعليقات كيفاش حوالكم، كيفاش راكم تجوزوا ياماتكم، ما شاء الله عليكم. المهم اليوم ان شاء الله جبت لكم la vidéo تكمله تاع الفيديو تاع البارح. على كل حال هاد la vidéo، هاد الحانوت جاي في بازار حمزة باش جراح. الحانوت هذا يبيع غير الماركة ويبيع في الجود ويبيع في ال premier choix. ما تقولوا ليش خديجة يبيع غالي، parce que هدايا يعني كاين واحد الفئة من الناس يحبوا حاجة هكذا la classe وحاجه شابه وحاجه ماركه، فهمتوني؟ الحانوت هذايا راهو جاي في بازار حمزه، juste تدخلوا من الباب الرئيسي، الباب الكبيرة تاع بازار حمزه، راكو تلقاو الحانوت على رقم 67، يجيكم على يدكم اليمنى هذاك تاعهم. راني خليته لكم في الفيديو اللي فات. وتطلعوا دروج juste كما شفتوا، تطلعوا بالدروج قدامه راكم رايحين تلقاو الحانوت رقم 24 و 25، هادو ما تاني تابعين ليهم. ها كيما راكم تشوفوا هنايا راهم يطرطقوا هنايا في السلعة sur place كيما نقولوا. هنايا هذه كاملة سلعه جديدة راهم يفتحوا فيها قدامنا. donc نخليكم تشوفوا كامل واش كاين. يعملوا التوصيل 58 ولايه. جبت لكم كلشي ب les détails. اتهلاو لي في روحتكم، الى الفيديو القادم ان شاء الله. 820. 820 الف، بزاف شابه، la couleur تاعها روعه. وعندنا يعني هذه. هايدا يا شباب. دخلت جديدة ثاني زيتونه. شوفوا شحال شابه عليها، روعه. هذه ثاني في زيتونه، حاجة شابه بزاف. زيتونه par rapport la couleur تاعها، ياك؟ bien sûr. وعندنا هذه في البرصه. هذه في البرصه البنات. البرصه هذه toujours خدمناها وعاودناها. تمشي هذه ما شاء الله. ما شاء الله تمشي ما شاء الله. وهذه ثاني شوفوا la couleur تاعها تهبل. وهذه في البارا. بارا هذه. هذه كاع سلعه هذا وين دخلت خوتي. يا مرحبا بكم بازار حمزه. طرطق لي السروال يوسف باش يشوفوك. هيا طرطق لي عاد تحت حالنا وحده يا. اجبد لهم، اجبد لها، اجبد هذه لها. ثاني شحال شابه، روعه. اعطيني القريب. شابه ما شاء الله. هذه في البارا هاي اللي. تهبل. في جديدة ثاني. مرحبا بكم عندنا بازار حمزه. هاي السلام. toujours mezzanine، boutique marathon خوتي، مرحبا بكم. كوار. شوفها. هاوليك خوتي ها. هذه السلعة هذا. سلعة كاع جديدة. هذه راك تشوفوا هذا غرامي. هذيك 980، عندنا غير جديد. اعطيني شوف super good. هاوليك في الكري شي عندنا ضواوي، زيد في الدور، بضاعة كاع جديدة خوتي. شوفوا ال bleu ديالو ها. ال bleu تاعو قوة كاع، هذه كاع بضاعة جديدة. قلنا شحال السومه هادو مع البونطالون هذا؟ هذا سوم 450، dernier prix تاعو. 450 الف. هذا لو يوسي 580. تهلانا في بضاعة ماشي مشكل. تهلانا في الخوات تاع همسات خديجة. همسات خديجة، مرحبا هاوليك بكم. هاو يتهلا فيكم. كاع رجليكم، زيد جبد لي ما شاء les couleurs تاع السروال. هذه هذه تيا في فيها الاخر، هاي training تاعها اللي طلع معاها. هايليك. هاي ليك، جيب لي حبه لاكوس في ال bleu. راهو الغاشي يا حباباتي كتشوفوني. مرحبا بكم في كل وقت. الناس voilà. دقيقة، هاوليك خوتي ديسكوارت يا toujours، بضاعة تاعنا ما شاء الله، مرحبا بكم عندنا. كما راكم تشوفوا السلعة هذا وين دخلت مازال. عندنا ما الدولار وصلنا هاوليك. العشاء. اللي عنده هذا يجي يقول لنا يحدثنا. هاوليك في ال blanc تاعو عندنا كاع les couleurs عندنا. مرحبا بكم خوتي. هذا شحال دار؟ هذا ensemble ياك ولا لا؟ تريكو؟ لا، هذا تريكو d'accord. وحده. تريكو وحده هذا. جيب لي لاكوس ال bleu يا ولد، لاكوس الاخرى خوتي، هاي لك لاكوس الاخرى اللي تطلع معاها هاي. هاي اللي في البلاصة. هذه مع training تاعها. مرحبا بكم، عندنا فيها cinq couleurs، فيها noir، ال blanc، فيها ال bleu، فيها ال bleu nuit وفيها ال vert bien sûr. اللي كنت وريته لكم في الحانوت الاولاني البنات، الحانوت التحتاني رقم 67، هاوليك مازال هنايا. هاوليك عندهم فيه وفيه les couleurs، ها هاوليك فيه الالوان، toujours 3 pièces، الفيستا فيها la capuche وال le t-shirt plus le pantalon. هاوليك هاو البونطالون ديالو هنايا، normalement في ال vert militaire هادية وال beige، voilà les couleurs ديالها. هاوليك هنايا، هاي لك تاني لاكوست هذه تاني كنا صورناها. هذه normalement من شحال؟ من عامين شي عامين، 6 سنين 14. D'accord، من 6 سنين ل 14 سنه. 980 هذه normalement، voilà 980 الف. هاوليك ال blanc ديالها. Bleu nuit. Voilà le bleu roi، voilà. كاين هذا تي. هاي لك تيان toujours 6 ans 14 ans، 6 14 البنات، 6 سنين ل 14 سنه. فيها la couleur هذه وفيها البيض. بالنسبة لل survêt حباباتي، شوفوا عنده فيهم تاني اختيار كبير، toujours في ال Good premier choix. هاوليك عنده كاع les marques فيهم، هادوما من عامين حتى ل 16 سنه. هاوليك كانوا يديروا 600 وزياده، راهو يحسب فيهم 480. ها توصيل toujours كما قلت لكم في بداية الفيديو 58 ولايه. le numéro لو ظهر معكم فيه على الشاشة فيه الواتساب وفيه الفايبر. الفيستا هكذا تاني، هذه تاني الموديل هذا يدخل جديدة او فيه الالوان كما راكم تشوفوا. هذا من 3 سنين، 3 ans 8 ans، 3 سنين 8 سنين، normalement دار 390 الف. voilà، المهم البنات انا كاني نوريكم هكذايا باش تاخذوا فكره. de préférence الا كان رحتوا البازار حمزة ولا باب جراح ال marché ولا طلعوا عنده ضربوا دوره وشوفوا، يعني قدامكم خير وخير. الفيديو اكيد ما حش يعطي حق السلعة سوا سوا، ماشي كما تشوفي في الفيديو تشوفي قدامك. الفيستا تاني disponible، les vestes ماشي كيما عندها كيما حطيتهم لكم ما كاش، راه مازال عنده. هاوليك ما هضرناش عليهم peut-être parce que بدات شوية سخانه ولا. المهم راه عنده، اللي راهي تحوس تبعث له ولا تسقسيه، تبعث له في الواتساب ولا فايبر، راه يقول لها اي موديل حبيتوه صوروه وبعثوا له. هاوليك لا لا ربي يبارك، يعني السلعة ديالو ما شاء الله، ها سلعتهم ربي يبارك. قلت لكم les prix هادو اللي افيشيناهم كامل في سلسلة المحلات هذه، les prix كامل كي تقولوا جينا من عند همسة خديجة راح يتهلا فيكم ان شاء الله. كامل انواع les pantalons متوفرين عنده، الكارغو كامل les modèles كامل les couleurs. الاسعار تتراوح بين 340 الف، 380 و 420. normalement كلش باين قدامكم. قلت لكم البنات عنده السلعة من عامين تاع الولادة، من عامين حتى ل 16 سنه، وعنده ثاني ال homme. راهي سلسلة تاع محلات واحد قدام واحد. قلت لكم يبيع من عامين، يقدر الاب ووليدو يشريو كيف كيف نفس السلعه، يعني نفس les motifs ونفس les couleurs وكل شيء. هاوليك gilet البنات، هاوليك gilet البنات، وكاين même في البابري 580 الف. هاوليك عنده فيهم les motifs، اللي راهي intéressée راهم كاينين les motifs. تجوز لهنايا البنات كي تجوا في المترو احبطوا في محطة باش جراح، ماشي باش جراح التنس، باش جراح، ودخلوا كما وريت لكم في اول la vidéo بازار حمزة. voilà كما قلنا هنايا رانا في l'étage mezzanine، الحانوت رقم 24. هنايا la veste هذه لو تحوسوا على la veste في الجين كاين هكذا اللي فيها هذه la partie، je sais pas يتنحى هذا، فيها fermeture، هذه هي تتنحى، تقدري تخليها يعني simple ولا ديري لها هذيك la fourrure ديالها. هادو ما داروا 680 الف، كاين هكذا وكاين هكذا، كاين من الصغيرة من عامين وطلعها 680 الف. bien sûr فيها مساعدة لكم. le côté هدايا اللي قلت لكم محل تاع البسه الرجال، كيف كيف عندهم كل حاجة، هذا تاني تابع ليهم كما قلت لكم، عندهم من عامين حتى لل homme. هاوليك السراول كامل، les modèles، les bas de jogging، les survêts، كلشي عندهم. هاوليك هذا صورت لكم واحد المرة لهنايا، كنت قلتوا لي يا خديجة صورينا غير لينا والولاد ما تقوليناش على الرجال. هاوليك المهم انايا هكذا باش ما نحب نحكر حتى واحد، ما تقولوا لي كي تصوري غير النساء والدراري ورجالنا حكرتيهم ولا. المهم الا كان جيتوا لهنا وراكم intéressés راهو عنده ثاني حوايج رجال. يبانوا فيهم. كاين باش هذا هاك كان هنايا. شابه، ما تهبطوش هكاك. هاد تحت باش توري الوليدة. اما واحد كحل شباب هاو فوق هذاك الزرع. هنا رانا في المحل رقم 25. نزيد نوريكم واش كاين هنايا. على كل حال هما دائما عندهم جديدة كما قلت لكم البنات، chaque semaine presque يجيبوا الجديد. donc الا طلعتوا زيدوا ضربوا دوره وشوفوا، ما على باليش الا كان كش وحده فيكم مازال ما شرات ولا راهي intéressée بكاش حاجة عجبتها في الفيديو ولا تطلع تشوفها قدامها احسن واحسن. هنا تريكو في الارناس، فيه les couleurs، هاك فيه الباج، فيه ثاني هذا في الكوتشي. voilà normalement tricot كامل 340,000. كاين ثاني هكذا في لاكوست. هادو هما les modèles تاع peau de chameau، هامليك بالقمجه بتريكو. لا راهو يحوس. voilà ارواح. لا لا نقيس. كيما هاد الموديل هم les couleurs les disponibles فيها، فيه ال gris ال beige وال vert militaire. كاين تاني هكذايا اللي فيهم السلسلة واللي ما فيهمش، هادو كامل peau de chameau. la chemise فيها ال noir، فيها ال vert militaire، فيها البيج هكذايا، فيها ال bleu تانية. survêt هاي ليك هنا تاني، شوفوا ما شاء الله 480,000، وتاع صغار عامين 3 سنين ب 450,000. هاني على طول الفيديو هدرت لكم باللي فيها ان شاء الله تخفيضات كي تروحوا باسم القناة. voilà هادوما كامل جدد ما صورناهمش في الفيديو اللي فاتت. هذا تاني في دوتشي كابانا. دوك هكذا وانا راني نصور، زادو جابوا الموديل جديد تاع السراول، دوك يطلعوه نسطاليوه نوريه لحباباتي. كاين تاني هذا الموديل البنات، شوفوا 1,080,000 3 pièces. في la veste ديالو هاوليك le motif تاعها، استناو. voilà هاوليك le motif تاعها، ويجي فيها هكذايا tricot bien sûr لداخل le t-shirt نتاعها، ويجي فيها le pantalon، هاوليك le pantalon ديالها. فيها 3 couleurs، فيها ال noir وفيها البيج هذا وفيها البيج. هامليك les couleurs ديالها. le pantalon تاني حباباتي في عندهم في ال classique sport، que ce soit تاع دراري ولا تاع رجال تاني عندهم disponible فيها. voilà دوك الطفلة ولا تلبس مع يماها ولا ولد يلبس مع باباه، عندهم تاني les mêmes modèles قلت لكم تاع دراري وتاع تاع رجال. هكذا داروا 340,000، عندهم فيهم الاختيار، عندهم فيهم الالوان. هاك كما راكم تشوفوا les couleurs. ال modèle هذا دار 340,000. الكارغو هاوليك هنايا تاني هم disponibles. voilà كاين تاني ال survêt هذه هكا، هذه قعد لهم فيها غير ال bleu، هذه دارت 6000 دينار، يحسبوها لكم 6000 دينار parce que كما نقولوا ما قعد لهمش فيها بزاف. السروال ديالها bien sûr. وهذه في الامبوريو ارماني، هذه دارت 620,000. voilà بهذا وصلنا الى نهاية الفيديو حباباتي، ان شاء الله يكون عجبكم. اتهلاو في روحتكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. ما تنساوش les j'aime وال partage، وكما قلت لكم يعمل التوصيل 58 ولاية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.